صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. اللهم ارحم أمي كما رحمتني صغيرا. اللهم أسعد أمي كما أسعدتني كبيرا. اللهم تقبل من أمي أعمالها صغيرها وكبيرها. اللهم اجعل أمي من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وأكرمنا بالفردوس الأعلى من الجنة يا الله. اللهم ارحم أمي كما رحمتني صغيرا. اللهم أسعد أمي كما أسعدتني كبيرا. اللهم تقبل من أمي أعمالها صغيرها وكبيرها. اللهم اجعل أمي من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وأكرمنا بالفردوس الأعلى من الجنة يا